الكبة اللي بتشهي. بدكم تعرفوا كيف نعملها؟ يلا. فلسطينية واحنا يا يمه فلسطينية، نجمة ونجمية. احذروا مين اللي عمل هاي ومين اللي عمل هاي. هيا شايفة يا مريومة؟ شايفة ما أجملها؟ بعدين نضغطها هيك، بعدين نضغط هيك يا مريم عشان نطلع الهواء اللي بقلبها، عشان لما نقليها ولا نسلقها. كل هذا الشغل وبعدين بالاخير بيجوا بيقولوا لك الكبه مش فلسطينيه، الكبه لبنانية بس. يعني هم هيك بيقولوا لانه ما بيعرفوا، بس انا اشرح لك. كل دولة لها حدود حواليها. الشعب الأقرب على الحدود بصير عنده تقاليد ومطبخه أقرب على الدولة اللي على الحدود. هاي الكبه المشهية. شوف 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 شوف. طيب. هاي أنا كبكبتها. بعرف عشان هيك. طيب.